chicos, ¿qué tal estáis? Espero que estéis todos bien. اليوم باش ندرس إن شاء الله الأرقام, los números de 1 a 10 من 1 إلى 10, وإن شاء الله باش نشوفوا المؤنث والمذكر, المفرد والجمع. لكن قبل هذاك ما تنساش باش تعمل كالعادة تعمل سبسكرايب. Please, por favor, suscríbete a mi canal وحط لايك إن عجبك الدرس. Empecemos. 1 واحد 2 dos 3 4 5 هذه تلفظ سي 5 6 7 8 9 حرف الفي يلفظ ب 9 y 10 سي 10. كرر معي 1 2 3 4 5 6 7 8 9 لا 9 y 10. توا باش ندرسوا المذكر والمؤنث. سهل جدا, يعني حط في مخك اللي المؤنث الكلمة توفى بأ والمذكر يوفى بأو. هذه الحالة الأولى اللي هي الحالة العادية والسهلة جدا. ناخذ مثال. إذا نبدأ بأسامي المذكر تنتهي بأو والمؤنث بأ. بسيط جدا, مثل نينيو طفل, نينيا طفلة, مايسترو معلم, مايسترا معلمة. لكن إذا أردت أن تستعمل حرف التعريف, ضمائر التعريف هم ال, لا, los, لا, نقول el niño, niño طفل, el niño الطفل, maestro معلم, el maestro المعلم, el camarero النادل, la camarera النادل النادلة, el sobrino لا sobrina, sobrino يعني ابن الأخ أو الأخت, ابنة الأخ أو الأخت, primo ابن الخال أو العم, prima ابنة الخال أو العم, hijo hija أو el hijo الولد الابن, la hija الابنة. شيء مع الأوصاف. إذا وصفت إنسان في المذكر تضيف أو والمؤنث أ. alto, alta, bajo, baja. bajo يعني قصير, alto طويل, delgado يعني نحيف, y delgada. tacaño, tacaña, tacaño يعني إنسان مشحاح, tacaño, tacaña. هناك كلمات لا تتغير في المؤنث والمذكر, تبقى نفس الكلمة فقط تختلف في أداة التعريف. مثال el paciente المريض, la paciente. لا نضيف او او ا, تبقى كما هي paciente. el modelo عارض الازياء, la modela عارضة الازياء. وهناك كلمات تنتهي ب ista لا تختلف فقط في أداة el أو لا. el turista, la turista. السائح أو السائحة, el economista, la economista. الحالة الثالثة قلنا الكلمات التي تنتهي بأ هي كلمات مؤنث, إذا نستعمل لا. بعض الحالات مثل هذه الكلمات التي تبدأ بأ أو HA يجب أن نستعمل معها تعريف ال وليس لا. لماذا نقول el agua وليس la agua؟ لأن هناك تكرار في حرف الآ, إذن تصعب عملية النطق. إذا نقول el agua, el alma, el águila. في وصف هذه الكلمة نقول el agua es buena. تبقى مؤنث لأن كلمة agua هي كلمة مؤنث. El agua es buena وليس bueno. Bueno لا. El agua es buena.
El alma es pura. إذا نرجع إلى الأرقام. قلنا واحد هي أونو. لكي نقول طفل واحد كيف نقول؟ طفل نينيو. واحد أونو كما قلنا، لكن خطأ. إذا أردنا نقول طفل واحد نقول un niño وليس uno. uno هو العدد، الرقم واحد. un niño طفل واحد. dos رقم دوس، لكن إذا أردنا نقول اثنين طفلين أيضا نقول dos niños. تتغير فقط مع رقم واحد. dos niños أو dos niñas طفلتين أو طفلين. dos niños dos niñas. نضيف في الجمع os إذا كان الجمع مذكر أو as إذا كان الجمع مؤنث. قلنا الكلمات التي تنتهي بإيستا هي كلمات لا تتغير مع جنس الشخص، تبقى كما هي في المؤنث والمذكر. el futbolista وليس el futbolisto. el futbolista لا فوتبوليستا، لاعب كرة القدم أو لاعبة كرة القدم. والكلمات التي تنتهي بأنتي أيضا لا تتغير، تقول el estudiante لا estudiante. الآن في الجمع، جمع المذكر هو los. el المفرد، los الجمع، los إذا كانت مؤنث las futbolistas أو los futbolistas. نضيف فقط اس للتعريف بأنه مذكر. el estudiante los estudiantes los estudiantes أو في الجمع المؤنث las estudiantes. تبقى كما هي، نضيف فقط اس في الجمع. نمر إلى التطبيق. hay هناك hay dos اثنين niñas لأنها في جمع المؤنث. niña طفلة، niñas طفلتين. en la calle في الشارع. los جمع المذكر. futbolistas خطأ، futbolistas. بالرغم من أنها مذكر los لا نضيف os. قلنا كلمات التي تنتهي بإستا تبقى كما هي، فقط نضيف اس إذا كانت في الجمع. cobran mucho. cobrar يعني يربحون الكثير من المال. mi hermana أختي es estudiante. صحيح، mi hermana es estudiante وليس estudianta. هذه الكلمة تنتهي بأنت تبقى كما هي، فقط في الجمع نضيف اس. ha llegado وصل، لقد وصل un turista. صحيح، un turista. إذا أردنا نقول han llegado unos turistas نضيف فقط اس للجمع. انتهى درس اليوم. أتمنى أن تكونوا قد فهمتم الدرس، إن شاء الله نكون ما عقدتوش. راني أنا مازلت جديدة في اليوتيوب، يعني كانت ربط ولا نغلط سامحوني. حاب نشكر أي إنسان عمل لي لايك أو اشتراك، بالحق يعني تشجيع كبير ليا. كان عندكم أي اقتراح أو أي درس تحبوني نعمله أو تحبنا ندرسوه مع بعضنا تخليولي في خانة التعليقات. وأكهاو توا نودعكم، نقولكم أديوس، هاستا لويغو، نلتقي في فيديو قادم.